أنا من العالم يلي بروحوا على المطعم كل شهر شهرين تقريبا. مالي من أسياد المال اللي بروحوا كل أسبوع، فبتوقع وقت روح على الأقل إني انبسط وأقضي وقت ممتع. بس ولا مرة طلعت من المطعم مبسوط 100%. لازم يصير شي وينزع لي هالتجربة. فمثلا من الاشياء اللي بتصير وبكرهها بالمطاعم، بكره وقت تفوت على المطعم وما يجي الجرسون ويقول لك وين تقعد، وبتصير تفتل وتدور على طاولة، وبس تلاقي طاولة منيحة تطلع محجوزة. باردون استاذ، بس هي الطاولة محجوزة. مو محطوط عليها انه محجوزة، ما تواخذني. وهي كمان محجوزة. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they. واخر شي بضلوا 3 ساعات وما بيجي حدا ليقعد على الطاولات المحجوزة. بعدين اكتشفت انه في مطاعم هيك بيعملوا ليبينوا قديش هن مشهورين وكول وعليهم طلب. وبعد ما نلاقي طاولة ونقعد عليها، اول شي بيساويه الجرسون قبل ما يجيب المنيو حتى انه بحط قنينة مي على الطاولة وبيحاسبوك عليها اخر شي وانت مو طالبها. مع انه احيانا بيكون معي قنينة مي بالشنتاية وبطلعه وبحطها على الطاولة، ومع ذلك بجيبها وبحطها. يعني لا تحاول تهرب من قنينة المي، بدك تاخدها يعني بدك تاخدها. وحتى بعد ما نخلص وبيجي الحساب بيكون سعر القنينة هديك الحسبة وكأنه جايبينها من المريخ. وبس نقعد ونبلش حكي مع بعض نكتشف انه اللي جبنا معنا بسيرتنا، لانه طاولاتنا في شبر بس بيناتهم وما عندك مساحة شخصية إلك. كفي لنا السيرة يا معلم، ليه وقفت؟ ولما نختار طلباتنا بصير وقت الانتظار القاتل ليجي الأكل، وبتنتظر بتلهف شكل الوجبة وهي جاية على طاولتك. وآخر شي بتصير اللحظة المنتظرة وبتجي وجبتك بعد ما صبرت كل هالمدة. بتكون الوجبة عبارة عن عينة من الشي اللي طلبته، وكأنك ذواقة فرنسي جاي يعطي رأيه بالمطعم. بيكونوا حاطين قطعة دجاج صغيرة وكم بطاطاية وخس كتير وخضراوات جزر وكوسة، لك وحتى حاطين زهرة. وحتى بعد ما يجي الأكل ما بيخليك الجرسون تتهنى فيه. في منهم بيجوا بيسألوا عجبكم الأكل؟ في أي ملاحظات؟ وأنا لسه ما خلصت وتمي مليان أكل. يعني بتحب قلك رأيي وأنا عم بزق نص الأكل؟ وكمان في بعض الجراسين بتحس سبب وجودهم بالحياة هو إنه ياخدوا الصحن منك، لدرجة إذا تركت الصحن لثانية واحدة وغاب عن نظرك ما بتلاقيه مكانه، بيكون سحبه منك. يعني أنا مالي سينيه، بحب أمسح الصحن مسح قبل ما أتركه. وفي كمان صبي الأرجيلة يلي وقت بدك تقوم بيجي لعندك بيسألك كيف الأرجيلة استاذ؟ عجبتها؟ وكل هاد مشان تعطيه إكرامية، وإذا ما عطيته بيطلع عليك نظرة استحقار. وحتى الجراسين وقت بدنا نقوم نروح بتلاقيهم واقفين عم تزروك مشان تعطيهم الإكرامية. وآخر شي وقت يجي الحساب وشوف الورقة، بس هي مو الأسعار اللي كانت محطوطة بمنيو. صح، بس هي الأسعار القديمة من 3 سنين. طيب وضريبة الترميم والإعمار شو هي؟ وين الترميم؟ وإذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك للفيديو وعملوا سبسكرايب يلا بدنا نسكر المحل.